السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد لقناة محب عصافير الزينة والكوكتيل. في الفيديو ده إن شاء الله هكلمكم عن عصافير الكوكتيل إيزابيل. كل الوصف والمعلومات من حيث شكل الطائر، وصف الطائر، الفترة اللي ممكن ينتج منها الطائر، كل المعلومات اللي انتم محتاجينها إن شاء الله هقول لكم عنها إن شاء الله في الفيديو. ما تنسوش بس إنكم لو أنت أول مرة بتتابعنا أنت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان ان شاء الله توصلك اشعارات بالفيديوهات القادمة. عصفور الكوكتيل ايزابيل. شكل وصف الطائر، الوصف بتاعه الريش بتاعه كده في اكتر باللون، اللون الاصفر والخد الاحمر والريش الرمادي والابيض، يعني بيكون خليط كده من الالوان المتناسقة. سبحان الخالق، يعني بيكون كده ايه النقط كده او القطع الصغيرة كده من الالوان دي المتناسقة كده في ريش الطائر، بتميز الطائر ديتي عن باقي الكوكتيلات. الوجه بتاع الطائر، الريش بتاعه بيكون اصفر، خد احمر، العين سودي، التاج بتاع الطائر بيكون البداية بتاعته لونها كده اصفر وباقي التاج اسود. الطائر ما شاء الله بيمتاز كده بالتحضين الجيد والإنتاج الغزير. كوكتيل الإيزابيل من الأنواع اللي المناعة بتاعتها بسم الله ما شاء الله هي أعلى حاجة، أو سهل إنه يتأقلم في المكان اللي بيتربى فيه أو البيئة اللي بيتوجد فيه. فهو من أفضل الأنواع اللي هي ممكن تتأقلم بسرعة على المكان. ولكن يعني المربيين او الناس الهاويه للكوكتيلات يعني قليله جدا اللي هي بتلاقيها كده بتربي الايزابيل بغزاره عنديه، يعني بيكون نسب بسيطه ما بتكونش كتيره. السعر بتاعه بيبدا الزغاليل بتاعته من عند 200 250 بتوصل في الحدود دي، يعني بتكون متغير الاسعار دايما متغيره على حسب العرض والطلب. يعني المعروض قليل والطلب كتير سعر العصافير بيرتفع، المعروض كتير والطلب قليل العصافير السعر بتاعها بينخفض بصورة كبيرة، يعني بتختلف، يعني زي ما بيقولوا كده 360 درجة. سهل اني افرخ الكوكتيل الايزابيل مع انواع تانية، يعني ممكن ازود كده ذكر كوكتيل ايزابيل مع الحبشي او مع الوايت فيس او مع المصبع، لانه عنده الخاصية او الخلية المختصة بالالوان المختلفة اللي هي موجودة في الانواع اللي انا قلت لكم عليه زي المصبع. وان كانت الخاصية دي او الخلية دي صغيرة مش كبيرة يعني، انما في الحبشي بتلاقيه في الايزابيل في الوايت فيس اللي هي خلية اللي بتكون الالوان الكتيرة اللي هي مش موجودة في كوكتيل الالبينو والكوكتيل اللاتيني، اللي هو بتلاقي اللون بتاعهم لون الالبينو ابيض امهق سادي، يعني اللون بتاعه ما فيهوش اي خليط. معنى كلمة امهق يعني انه ما فيهوش اي لون تاني، لون ابيض بس اللي هو بيكسي الطائر. واللاتيني نفس القصة، اللون الاصفر الباهت اللي بيكون بايه بيمتاز بيه الطائر، ما فيهوش الوان خليط تانية، بعكس المصبع اللي بتكون الخلية دي مش نشطة بصورة كبيرة، فبيطلع الكمريشة السود اللي هو لونهم اسود كده في الكتفين. باقي الانواع التانية الايزابيل الحبشي الوايت فيس دول سهل انك انت تربي منهم او انك انت تفرخ منهم الايزابيل، يعني يتزاوج معاهم. ولكن ما انصحكش انك انت تجوزه اللاتيني او البينو لانه فيه يعني صعوبة شوية. الزق بتاع الاهالي للكوكتيل الايزابيل ممتازة، بيهتموا بالاهالي بصورة كبيرة. ولكن حاله حال باقي الكوكتيلات، لو كان عند الذكر مشكلة بيكون في صعب انه يخصب البيض او يتزاوج مع الانثى. ولكن اكيد انك انت دايما بتفكر او انك تشوف كل الطرق والاسباب اللي تاخد بيه ازاي تنجح في تربية العصافير. زي ما قلت لكم المهم دايما يعني اني
أوفر للعصافير بتاعتي المكان المناسب من حيث المساحي ومن حيث المشتملات بتاعت القفص، والهدوء والمكان الثابت اللي هو بحيث أقدر أنتج من العصافير. لو أنا حابب أنتج من العصافير بتاعتي بشكل دائم لازم أوفر ليه الحاجات البسيطة اللي أنا بقول عليه، اللي هي القفص يكون مناسب، الوجبات باستمرار، المحار بشكل دائم للعصافير. هقدر إن شاء الله إني أنجح مع تربية العصافير بتاعتي. كوكتيل الإيزابيل زي ما قلت لكم بيمتاز بالمناعة العالية، بيمتاز برضو إنه هو بيزق العصافير كويس، ولكن زي ما قلت لكم إنه الناس اللي بتربي الإيزابيل مش كتير، فعشان كده يعني ربما عشان السعر بتاعه إنه مش كتير يعني أو مش غالي، فمحدش مهتم بيه، مش بيظهر بصورة كبيرة في أسواق العصافير. ولكن هو من الأنواع اللي هي سهل بتتأقلم مع الجو ومع المكان بسرعة. الكوكتيل الإيزابيل فترة التحضير بتاعته هي الفترة الطبيعية زي اللي عند كل العصافير. بعد ما بتوقف تخلص الأنثى بيض تحسب ليها من 18 ل 20 يوم في الصيف، ومن في الشتاء من 20 يوم ل 22 يوم في جو اللي هو البرد. مواسم الإنتاج بتاعتها حالها حال باقي العصافير، بتوقف كده في أيام البرد. طبعا في ناس بتوقف كده العصافير من شهر 6 لشهر 9 اللي هي فترة الحرارة فيها، درجة الحرارة بترتفع بشكل كبير. إلا إذا كنت أنت مهيئ المكان اللي بتربي فيه من حيث شفاطات الهواء اللي هي بتضخ هواء داخل المزرعة بتاعتك، أو بتخرج برضو العكس الهواء بحيث تعمل تجديد من داخل المزرعة، تجديد للهواء. وده يعني من أسباب نجاح التربية في العصافير، إنه لازم يكون عندك في المكان ديتي شفاطين هواء، واحد يضخ هواء من الخارج داخل المكان، وواحد بيخرج الهواء من داخل المكان من داخل المزرعة إلى خارج المزرعة بحيث يحصل تجديد للهواء. وده من أسباب النجاح في تربية العصافير، إن العصافير تشعر كده إنها هي في جو طبيعي مفهوش مشاكل. المشاكل اللي برضو أو العيوب اللي موجودة هي ممكن بتحصل إنه الذكر زي ما قلت لكم أوقات ما يخصبش البيض، ودي مش مستمرة يعني، عشان ما نتهمش الطائر كده بالموضوع ديتي، مش بتكون بشكل مستمر يعني، على فترات. حالها حال عصافير الكوكتيل اللاتيني والمصبع والألبينو. لا الألبينو طبعا ده مشكلة لوحده. حالها حال باقي كل العصافير. فسهل جدا أتعامل مع الكوكتيل الإيزابيل، سهل جدا إني كمان أعود الطائر كده إني أتعامل معاه وأمسكه كده وأبدأ أربيه وهو صغير، وأكون صديق لي وأقدر أدربه. سهل جدا أفرغ الكوكتيل الإيزابيل من أنواع اللي أنا قلت لكم عليه، المصبع والحبشي، ومع الإيزابيل الفصيلة بتاعته أصلا. فصيلة الإيزابيل بتمتاز كده بالألوان الكتيرة. طبعا كل أنواع الكوكتيل بيجوا من فصائل البغبغانات، يعني كل فصيلة لها نوعية معينة من البغبغانات بتنتمي لها في النهاية. زي لو ما قلت لكم في فيديو عصافير الكوكتيل الألبينو اللي هي بتنتمي إلى بغبغاء الكوكاتو. باقي كل الأنواع بتنتمي إلى أنواع معينة من البغبغانات، وهي الفصيلة اللي هم بينتموا ليه. ولكن الكوكتيلات ليست متكلمة بصورة يعني اللي هي ممكن تدرب الكوكتيل سواء اللاتيني أو المصبع أو الألبينو أو الحبشي أو الإيزابيل أو الوايت فيس، ولكن ممكن ينطق معاك كده كلمة أو كلمتين اللي هم بتكون انت حريص بتحفظهم له، مش بيطلع كلام اكتر من كده، او كلمة واحدة بتحفظها له، كل ما بيشوفك بيقولها لك او انت بتقولها له وهو يردها عليك. فدي يقدر يحفظها عصفور الكوكتيل منك يعني. ولكن الذاكرة بتاعته ما بتستوعبش زي البغبغانات، مثل الكاسكو او الافريقي يعني حسب ما بيتقال عليه، او الزنجباري ده الاسم بتاعه، او الانواع التانية من البغبغانات اللي هي اعلى من حيث الشكل والقيمة والسعر.
دي بتتكلم طبعا بصورة كبيرة يعني. أتمنى إني أكون قدمت لكم معلومة تفيدكم عن عصافير كوكتيل إيزابيل، إزاي أفرخ منه، إزاي أعرف شكل الطائر والمواصفات بتاعته، الحالة المناعية بتاعته، كل المعلومات اللي أنا قدرت أقولها لكم. أتمنى إن هي تفيدكم، وأتمنى لكم التوفيق دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.